السلام عليكم كبيدات الغزالات ديالي الفنات، ما شاء الله عليكم، ربي يحفظكم ليا ويخليكم ليا يا ربي. صراحة الله انا اختكم واخا تماره والشغل وداك الشيء، كان الصباح واحد الطاقة زوينة الحمد لله، طاقة ايجابية والحيوية ما شاء الله يا ربي. وكان الصباح على ميعناتي، واخا يا اختي كنلقاهم في داك ال potager، كنتمنى ندير لهم ديك اللعيبة السحريه ما نلقى حتى حاجة، اي ولكن ماشي مشكل، الحياة هي هذه، ضروري غناكلو ضروري غنوسخو. المهم حنا عايشين حياتنا هكا. المهم البنات، انا صبحت الصراحة الله على هاد المعينات اللي ما كنتش غسلتهم في الليل وندمت عليهم صراحة، ديما كنغسلهم، والبارح كنت عيانه شوية وقلت صافي ماشي مشكل خليهم. ايوا هاد الصباح جاتني الخبر انه جاييني الضياف. ايوا نت لاله شمرت على دراعي، ديت ولدي بعدا اول حاجة، كنوض كنفطر ولدي، كنلبس له حويجاتو كيمشي يقرا. ايوا هنا انا غسلت دوك المعينات البنات ديال قبل الفطور باش هكا نوجد الفطور في راحتي ونفطروا في راحتي، يعني ما نبقاش نفكر في المعينات. ايوا اختي شنو نقول لك، كنت فايقه لي ريحان، جبتها حدايا بالكريصه، غتشوفوها حدايا. المهم كنجيبها حدايا في الكريصه كتبقى مرتاحة فيها، وهكا des fois الا بكات كنديرها في داري، ما ماشي مشكل. ريحان كنلقى لها الحل. ريان اللي صراحة الله داك الفيق بكري البنات كيهدني. شوفوا عطيتها كتلاها في المصاصه ديك الحلوة، والله الا عطيتها لها كتلاها فيها، حيت عرفتي الشغل عندي مدروكه وما كنلقاش صراحة لي شتالي يدي بوحدي، مني كلشي، مني الشغل، مني التربية، مني كلشي البنات، والله صعيبة شوية. ايوا اش غنقول لكم، هنايا صراحة الله كنغسل المعينات وكنمشي هكا عند ريحان ونرجع، وراكم عارفين. المهم اللي عنده الدراري راه غيفهمني، ما غديريش الشغل في راحتك، مرة غتغوت هكا، مرة غتحصل بديك الكريسه تحت ال potager، مرة غتجبد عليها شي حاجة، المهم خصك تبقاي حاضيه. ايوا انا المقيله الفنه درتها ودرت الحرشه. المهم فطرنا عرقنا هذيك الحرشه والمقيله كيفطرونا، كيكون عندنا واحد الفطور مشبع، يعني واخا ما تغديش حتى الجوج ولا هذا ماشي مشكل، ولكن خصكم تشوفوا اختكم كتغدى، كنفطروا مع ديك 8 هكاك، وخص 12 ولا الوحدة كاع يكون الغدا. صراحة ولينا مضابطين مع ريان، والله الا قاد لينا الوقت ديالنا، كان الوقت ديالنا مرون، كنا كنفيقوا حتى 10 ولا 11، دابا ولينا ضروري خصنا نعسو مع 9 ونفيقوا مع ديك 7 هكاك، يلاه كنجيوها مع 8، مريقله الفطور مريقله كلشي. مهم صراحة الله يعني الحياة مع جوج وليدات وحده باقا صغيرة، يعني كيكون عندك باقي bébé صغيور كتكوني حايره معاهم والله. ايوا هنا دزت لديك هذيك الحبيبة البوطه المنحوسه كيف ما كنقولوا، عرفتي دائما يا اختي حكاها بالجيكس، وانا من طبعي ما كنعرفش نشقى وبلا ما نرون، كنرون وكنجمع، راه ما كاينش كيجمع عليا البنات. المهم انا دزت كندوز الشيتا شي شوية ودزت لواحد الدوش البنات، شنو نقول لك، هذا الصابون ديال اوني ديال الدوشات خطير، عرفتي شنو نقول لك، فن الريحة ديالو، عرفتي ما غيفهمني غير الناس اللي كيديروه، عرفتي والله ما تسخي تخرجي من الريحة ديالو، فنه، عرفتي واحد الريحة غزاله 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 بزاف. المهم جربوه ديال اوني، مكتوبة فيه اوني هو زرق. المهم هنا ضربت فركه باش الا دخلوا ضيافي لهاد الدوش وهذا يلقاوه نقي. ودزت اختي الغدايه، شوفوا تبارك الله التشحيره. هنايا درت هذيك الطاوه الكبيرة، شفتي ولا الطنجير يا اختي فيه شي 7 كيلو ديال اللحم ما شاء الله تبارك الله، طابع لا غليه. اش غنقول لك، واحد اللحم جابو ياسين الله يعطيه الخير، ديما مقومني وما كيحشمنيش قدام ضيافي وحق الله. هنا كنت دايرة لهم الحيمات بالبرقوق وال dessert مشكل، يعني ما قويتش عليا الشغل، اللحم كثرته وداكشي الاخر. المهم درت شوية شوية من الحاجة، وهنا ضربت واحد التجفيفه للدار. وهنا اختكم كانت سالات الصباح ديالها، وشكون بحالي حادقه. وشكرا.